ابا سويت لكم موكب، الظاهر العالم تاجرت باسم الامام الحسين عليه السلام ورفضوه. حسون جبت القري يريد نخدم انا اخوي وياك. روح انت وفقر الحسين، وين خدمتكم؟ ليش حسون؟ خدمة الإمام الحسين مو بس للأغنياء، للكل. إن شاء الله حسين يقبل خدمتكم. الله يا الله، شوف هذا الثاني فقار. راح اروح البابا بركة الله يسوي لنا موكب. بابا راح يم ذول جوارينا الاغنياء، رد استخدم وياهم بس طردوني. بابا خدمة الامام الحسين مو بس للاغنياء، للكل، والله كريم. زين بابا ما تقدر تسوي لنا موكب؟ بابا انا حاير بالمبردة حتى بالليل تنامون، انا بحال موكب. الله كريم، نص عندهم كان يقعد اسوي لكم موكب. يلا بابا الله كريم، الحسين ان شاء الله يسهل. السلام عليكم ابو علوش، شلونك شخبارك؟ وعليكم السلام حبيبي حمودي. اشو علوش من ساعة ابنك هو وفقار فاتوا من يم وضايجين. خويا بالساعة راحوا البيت ابو حسين، رادوا يخدمون وياهم والجهال شحتوهم وجوا علي رادوا لهم موكب، وانا ما عندي امكانية اسوي لهم موكب. انت صدق تحكي؟ كلها سهلة. شلون سهلة وانا ما عندي امكانية؟ اكو حداد على الشارع بس اخذ له حديد وش تعطيه وما يقول لا، هو مفتح محل لخدمة الامام الحسين. اذا انت تدله خلينا نروح عليه وراح اخذ له حديد. يلا مشينا نتوكل على الله. جعفر هذا الحداد اللي قلت لك عليه وصلنا له. يلا مشينا مشينا. يلا. السلام عليكم خويا، سلام، شلونك؟ وعليكم السلام حبيبي، هلا اخوي احمد، تفضلوا امروني. جبت لك جعفر امكانيته مو قوية واريد يسوي له موكب. حبيبي حمودي بيكم خير وتدللون وما يكون الا خاطرك طيب. خويا سلام، انا سولف هولي عليك هواي وادري بيك انت ما تقصر لابو عبد الله، وانا عند اطفال ومللوني يريدون لهم موكب. جعفر حبيبي بيك خير وتدلل، ايش قد رايد الموكب؟ ايش قد قياساته؟ خويا مترين مترين، متر ونص متر ونص، هو الاطفال بس اريد اعرف ايش التكلفة مالته ايش قد. جعفر اذا مترين بمترين تكلفته تصير 100,000، فانا مني 25,000 للامام الحسين. خويا 75 والله هواي علي، وانا امكانيتي مو كلش قوية، يا دوب احصل خبزه للجهال. اذا انت هيك امكانيتك ضعيفة هاي هم 25 واقع الخاطر احمد. ادري بيك انت وحمودي ما قصرتوا، وان شاء الله الامام الحسين يحفظكم. اي الله جاب ان شاء الله هذا الرزق. السلام عليكم. عليكم السلام. صديقي انا اريد شادر مال اطفال واريد انه باسرع وقت لان جهالي مللوني. صديقي اذا مستعجل كلش انا عندي بس هذا الشادر اللي مفصلة، لازم تنتظرني. اعطيني هذا الشادر وش يصير تكلفته؟ اعطيك اضعاف اضعافه. ها هسه انا شو محصل من الفقير؟ خلي بيع هذا بلكي الله استفاد براسه. وين نفسك؟ تبيع له شوف واحد غيرك. اخوي لعد اعطيني 150 واخذه. هيجي هذا حسابك وفوقه زيادة.